السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين. دي بيكاتا دجاج بالمشروم او بيكاتا فراخ بالمشروم. تمام. بصوص المشروم. جميله جدا، هتعجبكم قوي. لو حابين ان انتوا تكملوا معايا الوصفه تابعوا معايا الفيديو للنهايه. انا سناء محمد ودي قناتي. لو اول مره تشوفوا لي فيديو اشتركوا في القناه وفعلوا جرس الكل مش مخصصه. انا مقطعه المشروم بس سايبه كام واحده اوريكم انا بعمل فيه ايه. اول حاجه بنمسحه بمنديل او بقطعه قماش، لانه ما بيتغسلش، لانه لو اتغسل هو زي الاسبونج كده، زي السفنجة بيشرب المية وبيضاعف حجمه، بيبقى كبير جدا، فمش حاجة حلوة يعني. فاحنا بنمسحه بمنديل او بقطعة قماش نضيفة، وبنقطعه زي ما احنا شايفين كده. انا سبت كام واحدة قطعتها قدامكم عشان تشوفوا انا بقطعه ازاي. دول فصين كبار من التوم، ودي بصلاية متوسطة هنفرمهم فرم متوسط. دي مش الوصفة الأصلية. الوصفة الأصلية ما فيهاش مشروم خالص. الوصفة الأصلية زي الوصفة دي بالظبط بس من غير مشروم. بنحط عليها بقدونس او بقدونس اخضر او كزبرة خضراء، بنفرمهم كده عليها وبس كده. دي الوصفة الاصلية، وكل بلد طبعا على حسب طريقتها في الوصفة دي، بس عموما هي بصوص المشروم حلوة جدا. نخلي بالنا من صوابعنا واحنا بنقطع البصل والثوم. لو الموضوع ده صعب علينا ممكن نفرمه عادي جدا في الكبة، او نفرمه بفرمة الثوم وفرمة البصل عادي جدا. دي الفراخ. انا استخدمت الصدور، وهي في الوصفة الاصلية احنا بنستخدم الصدور. هقطعها على حسب حجمها، قطعتين او 3 قطع على حسب حجم الصدر. الصدر ده كان كبير شوية فانا قطعته على 3 قطع. هسيب لكم المقادير بالظبط تحت في صندوق الوصف، ممكن نقلل بقى او نزود في الوصفة على حسب كمية الافراد اللي احنا هنعمل لهم الوصفة. الصدر ده برضو كان كبير فانا قطعته ل3. 3 معالق كبار في حلة على النار او في طاسة. 3 معالق كبار من الزيت، وهبتدي ان انا هسفع الصدور بتاعه الفراخ، هديها سفعه كده او هديها تحميره يكون لونهم ذهبي. وهتبلهم بملح وفلفل وهم على النار زي ما هنشوف مع بعض دلوقتي في الفيديو. بس كده. بعد ما يستووا من الجنب اللي تحت، هبتدي ان انا هقلبهم وبرضه هتبلهم من الجنب اللي تحت بملح وفلفل زي ما احنا شايفين مع بعض في الفيديو. هبتدي ان انا اقلبهم واتبل بملح وفلفل عادي جدا وهم على النار. اول ما تتحمر الفراخ من الناحيتين، هبتدي ان انا هطلعهم وهحط الدفعة التانية من الفراخ لحد ما ياخدوا اللون الذهبي اللي احنا هنشوفه دلوقتي. كده خلاص دي جاهزة، بطلعها وبحط دفعة تانية من الفراخ مكانها. القطعة اللي انا هسيبها في الاخر دي قطعة كبيرة شوية، فانا سبتها شوية اللي هي القطعة دي. هبتدي ان انا احط بقية الفراخ زي ما احنا شايفين مع بعض كده. خلاص القطعة دي كمان استوت، هطلعها وهحط اخر قطعة. الوصفة دي بتتعمل كلها في طاسة واحدة او في حلة واحدة، مش بنحتاج ان احنا نستخدم حلل كتير او اواني كتير في الوصفة دي. هي نفس الاناء اللي احنا هنعمل فيه الوصفة، هو نفس الاناء اللي احنا هنخلصها فيه. دول قطعتين كبار من الزبدة او معلقتين كبار من الزبدة او من اي مادة دهنية احنا بنحب ان احنا نستخدمها في الطبخ. هنزل عليهم بالبصل وهديله يعني هديله تحميرة كده على النار، او هدبله شوية خليه يدبل شوية، حاجة بسيطة جدا. بعد كده هنزل عليه على طول بالمشروم. هسيب المشروم والبصل من 5 ل6 دقايق لحد ما يدبلوا شوية، لحد المشروم ما حجمه يقل شوية زي ما هنشوف دلوقتي. بس كده. هبتدي ان انا هنزل بالثوم وهديله برضو تحميرة كده على النار. بعد كده هقلب كل المكونات على بعضها. خلاص قلبتها، هبتدي هنزل بمعلقة كبيرة من الدقيق. الدقيق بنحطه ليه في الوصفة دي او بنحطه ليه دلوقتي؟ علشان يتقل الصوص بتاع المشروم شوية.
هيبقى زي صوص البشاميل كده. دي كوباية كبيرة من كريمة الطبخ. ممكن نستبدلها لو مش عندنا كريمة طبخ بكوباية كبيرة من اللبن، وعليها نص كوباية كبيرة من القشطة البيتي اللي انا بعملها على طول او اللي احنا بنستخدمها في البيت، ودي نص كوباية من المية، بس انا حطيتها في نفس الكوباية بتاعه الكريمة علشان اخد كل اللي باقي في الكوباية. تيجي هنزل بقى بالفراخ في قلب الحلة دي، وهسيبها حوالي 10 دقايق على النار تكمل سواها. بس قبل ما اسيبها هبتدي ان انا هجيب ليمونه وهقطعها نصين، وهاخد العصير بتاعها هضيفه على الفراخ زي ما هنشوف دلوقتي. هعصر عصرة ليمون كده، يعني ليمونه كامله تكون كبيره شويه، بتخلي طعم الفراخ تحفه. إيه كمان انا هظبط الملح الفلفل بتاعها قبل ما اطفي عليها. بس كده خلاص يا بنات، ده الشكل النهائي بعد ما غرفتها. شكلها تحفة، وعلى فكرة ريحتها تجنن بجد، هي جميلة جدا وريحتها بجد قلب المكان. اتمنى ان انتوا تجربوا الوصفة دي لانها جميلة جدا، خصوصا ان الطماطم غالية جدا هنا عندنا في مصر، فالوصفة دي مش داخل فيها طماطم خالص، فهي حلوة. كمان بتتقدم مع رز ابيض زي ما احنا شايفين كده. طبعا انا دقتها، يعني مستحيل ان انا اشوفها وما دقهاش، يعني كان طعمها تحفة جدا وخصوصا مع الرز. لو عجبتكم الوصفة دوسوا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس الكل مش مخصص عشان يوصلكم اشعار بكل جديد. لو في اي وصفة حابين ان انا اعملها لكم قولوها لي تحت في التعليقات، وانا ان شاء الله في اقرب فرصة هعملها لكم. اشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله.